صار لازم نجيب mécanicien ونشوف شو وضع السيارة. اليوم بعد الظهر بيكون ال mécanicien هون. بعدين على شو مستعجلة؟ ما صار لك يومين عنا. أو زهقتي مني؟ لا بس لازم طمن رفيقتي وداد. وداد؟ رفيقتي الوحيدة، هي بس اللي بوثق فيها. هي بس؟ وانت، انت وهي. رح روح طمنها وارجع، بتكون انت امنت ال mécanicien. ايه وكيف رايحة؟ بالتاكسي. بدك رافقك؟ لا ما عليه، بالنهار ما عليه، ما رح طول، رح روح على السريع وارجع. Okay bye bye. شو عبدو؟ ما تحكيش معي. ايه مزبوط، وانت كمان ما تحكي معي. وين رشا؟ ما بعدك ايه اللي ما تحكي معي؟ اللي وين رشا بعدين ما تحكيش معي. راحت عند رفيقتها وداد. ميني وداد؟ انه انت بدك احكي معك؟ اللي ميني وداد بعدين ما تحكيش معي. رفيقتها ال intime. رجعة؟ لا عبدو، زتها. بحكي معك او ما بحكي معك؟ جاوب على كل الاسئلة بعدين ما تحكيش معي. رجعة؟ ايه راجعة. والسيارة؟ اليوم بعد الظهر جاي ال mécanicien. يعني اليوم بتفل من هون؟ ايه على الارجح. لا مش لازم تفل من هون. لك بودي صحيح مختلفين انا وياك هلا، بس لازم نمضي هدنة. ايه لازم نمضي هدنة، هيك بنطمن بيلا انه باقية هون وبعدين بنرجع بنختلف انا وياك عليها، okay؟ انا ما عندي مشكلة، بس كيف بدنا نخليها هون؟ ما بعرف، لانه اذا فلت من هون بخسرها، قصدي بنخسرها. بقى لازم نلاقي حيلها طريقة انه تضل هون، بعدين كل حدث له حديث. طيب خليني اخطط شوي. خطط قد ما بدك، المهم ما تتزحزح من هون. لقيتها؟ منجيب mécanicien فاشل، هيك بيطول تيصلح السيارة، واصلا يمكن ما يعرف لها. ايه واذا عرف لها بتفل دغري. طيب ليك؟ ما بنجيب mécanicien، بنجيب سنجري، هيك ولا ممكن يعرف للسيارة، يمكن تزبط معه طرمبة المي بس. مش مهم، المهم ما تفل من هون الله يخليك. خلص ما رح تفل من هون، أنا راجع. لوين؟ خلص جاوبت على كل الأسئلة، صار فيي ما أحكي معك. رشا، رشا يا نور غطى ضوضاء الشرق ينسج. رشا سحر في ضوضاء الشرق ينسج، سحر في ضوضاء مش حلوة. رشا، رشا يا نور غطى روابي الدجى، منيحة. يا نور غطى لا مش منيحة. طب أنا ليش عم أنظمها بالفصحى؟ منظمها بالدارج. أسرار قلبي قدامك بفرشها، منيحة. أسرار قلبي قدامك. Bonjour cher عبدو. أهلا بودي، ايش جبت mécanicien؟ لا جبت بدلة. بدلة ايش؟ بدلة mécanicien. مين بده يلبسها؟ معلم أنيس. معلم أنيس؟ ايوه ساعتها ولا ممكن تدور السيارة. بس بودي عيب، هيدا بيسموه احتيال. احترنا يا قرعة، ما صار لك ساعة بتقنعني انه نخلي رشا عنا، هلا بطل بدك اياها تضل؟ لا انا بدي اياها تضل، بدي اياها تضل. ايه؟ وانا كمان. ايه بس انا اكثر. لا انا اكثر. لا انا اكثر. لا انا اكثر. بودي انا اكثر. انا اكثر. بودي انا اكثر. انا اكثر. انا اكثر. انا اكثر. طيب خلص خلينا نأجل الخناقة وقول لي اشي الخطة. معك حق. الخطة يا سيدنا الإكرام تأتي على ما يلي. أولاً بيلبس معلم أنيس هالبدلة. ثانياً بيعمل حاله mécanicien. عافيك. ثالثاً بصير يفنص ويلوفك ويطلع وينزل ويماطل بالسيارة لا يأخرها لرشا. ها؟ ايه ايه فهمت عليك، بس كنت جبت mécanicien عادي، حيلا mécanicien، ما ثلاث ارباع الميكانيسيين بيعملوا هيك بلا جميلتك. معك حق، بس مع معلم أنيس مكفولة أكثر. هلا أنت شو بدك بهالشغلة؟ أنا رح مرنه شو يعمل وكيف يحكي. المهم شو في عشاء؟ مش عامل عشاء، معلش بودي مش عامل عشاء. كيف مش عامل عشاء؟ شو بدنا ناكل الليلة؟ خيي مش حنطلع بإيدي شغل. طيب عم اكتب شعر، لهيك اعطيني شي كلمة بتخلص بالشا. بالشا؟ ايه بالشا. عشاء. عشاء والله حلوة بأيدها، يلا ها عشاء. ايه وعصيرة العشاء شو بدنا نتعشى؟ بودي قلت لك دبر حالك. طيب امرنا لله. لهيك ساعة رجع رشا. ما انا مش عم بحكي معك. عبدو.